قلت له لأنه الله ماشي معي، لو ما ولي رحت. يا الله في الله، اللي الله معه، اللي الله معه ما بخاف من شيء. صح. يا الله يا الله. بوصل هيك اوقات بدي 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 معي على الخناق، بس توصل على الخناق بيفتحها. استفقاد الله رحمه بحبه. عليك اتكالي.